عسلامة عسلامة، مرحبا بكم، يا رب ان شاء الله تكونوا الناس الكل بخير وسلامة. اليوم الحق انا روحت لتونس وروحت للجم. داري انا في المهدية الحق، ولكن عندي دار اخرى في الجم فيها السواني، احنا نقولوا في السواني في الجم، فيها الزيتون. وهذا وقت معناه جناية الزيتون او جمع الزيتون كما نقولوا احنا في تونس نجمع الزيتون. حبيت نوريكم الاجواء متاعنا لنا متاع الزيتون ومتاع الشتاء. ان شاء الله ربي يحن علينا بالمطر، الدنيا مصحبه، المطر ما ثماش الحق هاي. ويرحم مماليه ويرحم شكون خلى ويرحم شكون زرع الزيتون وخلاه. هذايا احنا زارعين الحق، الحاجة ربي يطول في عمرها زرع الفول، زرع الفول. وكل مرة مسكينة تاخذ شجرة وتزرعها في الثانية متاعي، تقولي باش حتى كي نموت الاخرى تتفكرني كي تجمع كعبة بيثر ولا كعبة كرموس والا كعبة لوز والا اي حاجة تفكر مينتك. ربي ان شاء الله يطول في عمرها وربي يخليها لنا. زارعة هي كل مرة تشري شجرة من إدارة الفلاحة وتزرعها ما شاء الله على مينتي. عمرها 85 عام، مصلي على النبي، مازالت بعقلها ومازالت معناها تفكر في المستقبل وتفكر باش تزرع وتفكر باش الناس يرحموا عليها. هيك زرع الفول، زرع الكرموس، زرع البيتر، زرع اللوز، زرع المشماش، زرع الخوخ، زرع العوينة، كل شيء موجود ما شاء الله. هيك حتى العطرشية زاد زرعة، وقت التقطير متاع العطرشية تقطرها. وكي نروحوا احنا معناها كل واحد تعطيه بايو من العطرشية. هايك ما شاء الله احنا لنا عنا السواني، عنا الزيتون. ربي يطول في عمر مينتي وربي يخليها وربي يخلي كل واحد عنده مينته هيك، ربي يطول في عمرها. هذا هي الزيتون ما شاء الله. احنا بالحق مازلنا ما بديناش نجمعو زيتون، ولكن الزيتون روحه ما شاء الله. هاكا والد مصلي على النبي، والد اكحل الزيتون معناها حاضر للجني او التلقيط بتاعه او جمعانه او كيما واحد كل واحد شنو يسميه ما شاء الله. احنا هنا معناها الزيتونة معناها يتلهوا بها ويحذيوها ويخدموها، وديما الارض متاعها يلزمها تكون مخدومة بالكدا، الزيتونه تكون مقلمه زاده بالكدا. يعني وقت الزبيره يزبروها بعد ما يجمعوا على البلاصة ويزرعوا معناها ويجمعوا بدري باش الزيتونه معناها تاخذ راحتها وتعطي ولادتها مرة اخرى. هذا اللوز زاد كل عام ما شاء الله يجي والد، لوز وزيتون ما شاء الله كل واحد يتلهي بيه ويخدمه بالكدا يولد. بصلي على النبي. وربي ان شاء الله يتم النعمة على الناس كلها هكا، وربي يعطي للي ما عندوش. اني اليوم الحق انا تعبة لاني روحت لتونس كل شيء صفر واحد. ما عنديش جهد باش نطيب وما عنديش جهد باش الحق ما حضرت حتى شيء، ولكن خممت قلت خليني علاش ما يشاركونيش يعني مرواحتي ذي وفرحتي ببلادي وفرحتي بهالثانية ذي، والهواء نقي والدنيا نظيفة، وكل وين تغزر تشوف كان الخضار، كل وين تغزر تشوف كان الزيتون ما شاء الله، يعني الجر أخضر ما شاء الله. إن شاء الله كل واحد هيك يتمتع برزقه ويتمتع بزيتون ويتمتع بكل معناها كل ما هو أخضر، على خاطر الملك ملك ربي هو سبحان الله إلهه، وميات من العباد تعداو على الملك هذايا، وربي يطول في عمر كل واحد، وربي ان شاء الله يعطي اللي ما عندوش. وهذا هي فيديو اليوم، ان شاء الله نلقاكم بخير وسلامه، وان شاء الله تكسبوا ما خير واحسن، ويرحم والدين كل من يشارك في القناة. ما تنساوش باش تحطوا j'aime والاشتراك في القناة، ويرحم والديكم وبارك الله فيكم. سلام سلام سلام، ربي معكم ان شاء الله.